الحفيد علي بن ابي طالب السيد فيصل الموسوي، نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. يلا ان شئتم ان نبدا، اسمعوني صلاة تليق بمحمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. ولتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان الثاني بأعلى أصواتكم لشفاء المرضى ولقضاء الحوائج ولقبول مجلسنا هذا الثالث بأعلى أصواتكم. ترحيبا بضيوفنا خدام الحسين الرابعة بأعلى أصواتكم. جمهور خصيب خدام الحسين المخلصين جاهزين؟ نتوكل على الله. سمعونا صلاة محمد وآل محمد. يا أبا عبد الله، يا أول راس طلع للرمح صيد، ويا أول عطش ذا هيبة الماي، عنكم قالوا شوية ويخسرون، وشويتكم انتصرت على هواي، أصغر جند بيكم فر بالجيوش مثل ما يفتر الناعور بالماي. صلوا على محمد وآل محمد. في الحملة الأولى لقمر العشيرة بن فضل العباس عليه السلام، السيدة زينب حينها كانت مخدرة. خيركم من تحدث بلسان قومه. سيدة زينب مخدرة بالخير، بالك وياي الخير، إذا بالكم وياي صلوا على محمد وآل محمد. السيدة زينب كانت مخدرة بالخيمة واقفة، أبو فاضل هجم السيدة زينب باب الخيمة، قالت أخوي أبو علي، أبو فاضل ايش سوى؟ أرد أشوفه بعيونك، سولف لي شنو سوى أبو فاضل؟ فقال لها يبس جيشهم والنص راح اشتد، يبس جيشهم والنص راح اشتد، لأن غاب أبو فاضل ما جزر بيمد. يا يبس جيشهم والنص راح اشتد، يلا وياي بصوت واحد، يبس جيشهم والنص راح، يبس جيشهم والنص، لأن غاب أبو فاضل ما جزر بيمد، لأن غاب أبو فاضل ما جزر بيمد. صفر وجوههم كان صحرا من الخوف، بس وجه أبو فاضل شكل وفرد. صفرة يبس جيشهم من راح اشتد، لأن غاب أبو فاضل قمر العشيرة، بالك وياي، لأن غاب أبو فاضل ما جزر بيمد. صفر وجوههم كان صحرا من الخوف، بس وجه أبو فاضل شكل وفرد. سد عين الضوء وما خلى حرمه يشوف، وسهام الفتن حط لها صدر السد. ترى العباس ما يصير بس يا الماي، وقبال الصخر جلمد بن جلمد، الدرع من غبرة عند صدره صارت خيل، بس حسين زلمه بعينه ما كحل، الدرع من غبرة عند صدره صارت خيل، بس حسين زلمه بعينه ما كحل، يدنق للسما لا طيره لا تفوت، من قد ما شريف اخلاقه ما ادري ايش قد، زمزم يدنق خادم يدنق للسما لو طيره نثيه تفوت، من قد ما شريف اخلاقه ما ادري ايش قد، زمزم قصته وشرب الناس اخلاق، زمزم قصته وشرب الناس اخلاق، السهم ضيف عينه جفونه ما تنسد، ومو مثل الحرز ينضم حدر الهدوم، ويفضل روحه عن الغير. ابو فاضل لين انسان ما كاسر له خاطر طير، ام ضيف الحسن كان يصير للزاير الله. ابو الخير يفزع نسمه، ايه يفزع نسمه للمخنوق، مو بس بالحرب يفزع ابو فاضل، يفزع نسمه للمخنوق، مو بس بالحرب يفزع، ما يوحب كل نعناع تبي عمره يتريع، ويلمع مو فقط بالليل كان بكل وقت يلمع، ومن قد الفروس البيه على ظهر الخيل يتربع، ومن قد التراف البيه قدام الورد يخضع. ونشبع الحسين يقول على اخوه بعض الخوه، يقول انا اشبع للاكل لو جوع، بس من عنده ما اشبع، ضوى وجهه احس بيه كان فارس حلم كل ظلمه، ما صاير حرس الاجتاف حتى الوادم الضمه، عالم كان. الامام الصادق سلام الله عليه يقول كان جدي العباس صلب الايمان نافذ البصيره، عالم كان وعلمه ينبه الغلطان، واحد من علوم البيه ما حد يحتقر الانسان. يا ابو ذيل ينحط على الرمح بس راس، يلا وياي، يا ابو ذيل ينحط على الرمح بس راس، ويا ابو ذيل ينحط على الرمح، يا ابو ذيل ينحط على الرمح بس الحوق ينحط كوسر ويقعد، لو ما زل ما يدري وبالخيم نسوان، خلى الحلقوم بالخيمه يتمدد. سفينه حسين يا مو ذيل خادم، يا مو ذيل ينحط على الرمح بس راس، بس الحوق ينحط كوسر ويقعد، لو ما زل ما يدري وبالخيم نسوان، سوى خلى العلقوم بالخيمه يتمدد. سفينه حسين حبك للنجاة تصير، قال لي وقلت له عونك بحر قصتك مد، سفينة نوح ما صعدت كل من كان، بس لبراسه الله يحمل ويصعد، حار بكل وقت ما برد رمشة عين، مثل دلالة خيه اللحظة ما تبرد، مثل دلالة خيه اللحظة ما تبرد. القراءة الثانية سمونا صلاة تليق بمحمد وآل محمد.